اليوم بدي ساعدكم شلون تختاروا الآلة الموسيقية المناسبة لإلكم إذا كنتوا لسه ما بتعزفوا على آلة موسيقية، وإذا كنتوا محتارين شو الآلة الموسيقية اللي حابين تتعلموا عليها. معكم مياس سليماني بحلقة جديدة من مايسترو. أول شيء بنصحكم تروحوا على محل الآلات الموسيقية وتتعرفوا على هي الآلات بعينكم بشكل مباشر. يعني في كتير ناس مثلا بتخلط بين الآلات الموسيقية أو بتخلط بأسماء، مثلا بتخربط بين التشيلو والكمان مثلا، أو بتخربط بين الجيتار واليوكاليلي، أو أحيانا بتخربط لسه أخطاء أكبر من هيك. فأول نصيحة روحوا على محل الآلات الموسيقية وشوفوا هاي الآلات الموسيقية بعينكم. وأحيانا بيكونوا كمان البياعين هاي الآلات الموسيقية بيكون في عندهم ناس بتعرف تعزف شوي على هاي الآلات، ففيكم تسمعوا صوتها مباشرة وبصير في عندكم علاقة مباشرة مع الآلة. يعني مو بس شفتوه بالتلفزيون أو بالراديو، لا، عم تشوفوه قدامكم بعينكم. فهذا كتير بيساعد تعرفوا شو الآلة يلي حابين تتعلموا عليها، وإذا كانت فعلا هاي الآلة اللي بالكم هي الآلة فعلا اللي حابين تشتروها. النقطة الثانية، تعلموا على الآلة اللي انتم حابين تتعلموها، لأنه حتقضوا وقت طويل تتعلموا عليها، وحتقضوا وقت طويل تزيدوا مهاراتكم عليها. يعني للشباب ما تتعلموا جيتار مشان تعزفوا قدام البنات وتورجوا حالكم قديش رومانسيين وقديش انتم بقى يعني تعلموا الآلة اللي لازم تعلموها لأنه انتم حابين تعزفوا عليها، مو مشان تعملوا شو اوف وتورجوا البنات شلون عم تعزفوا ولا لأي حساب تاني. تعلموا الآلة اللي انتم حابين فعلا تعزفوها. وأنا حاطط هي النقطة بشكل أساسي بهذا الفيديو لأنه بعرف كتير ناس تعلمت آلات بس مشان تورجي حالها لحدا، بنت أو شاب أو يلي هو، وبعدين بيملوا من هي الآلة لأنه الموضوع بده تمرين وبده التزام نوعا ما. فيفضل تعزفوا آلة انتم حابين تعزفوها، مو غيركم حابب انه تعزفوها. النقطة الثالثة بدكم تشوفوا انتم بتحبوا اكثر الامور اللحنية، يعني بتحبوا تعزفوا الحان على الآلة الموسيقية، ولا بتحبوا مثلا تعزفوا هارموني وتغنوا معها، او بتحبوا تعزفوا هارموني بشكل عام وآلة تانية تعزف معكم، او بتحبوا تعزفوا لا هارموني ولا ميلودي، ممكن تحبوا تعزفوا مثلا شكل ايقاعي او خط بيس مثلا. فكمان هذا بيلعب دور بالآلة اللي انتم حابين تنقوها. يعني مثلا اذا واحد بيناتكم، اذا حدا من بيناتكم شاب او بنت بيحب يغني، فغالبا بيجوز يكون يحب يعزف آلة يغني معها. يعني مثلا إذا بيحب يغني شرقي، مثلا ممكن يعزف عود، فبصير بيعزف عود وبيغني. وإذا بيحب يغني بالستايل الغربي ممكن يتعلم جيتار ويعزف جيتار ويغني. وهذا بالمناسبة إجاني سؤال منكم أنتم على الحلقة الماضية اللي حتلاقوا الرابط تبعها فوق. فكتير ضروري إنك تختار آلة تعزف عليها، بدك تعرف إنه هل أنت بدك تعزف ألحان ميلوديات، ولا تعزف مرافقة كوردات وهارموني، ولا تعزف بيس لاين أو خط مرافقة البيس، أو تعزف بشكل إيقاعي، ممكن تعزف آلات إيقاعية. نقطة كتير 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 مهمة والناس ما بعرف ليش بتتجاهلها وما بعرف ليش ما بتحكي عنها. يعني أنا قبل ما أصور هالفيديو دائما بتطلع بشوف فيديوهات تانية، شوف الناس شو حكي وشو عمل، ما لقيت ولا شخص حكى على هاي النقطة. النقطة هي هل أنت يساري أو يميني؟ يعني هل أنت بتستعمل إيدك اليمين أو بتستعمل إيدك اليسار؟ طبعا هل تستعمل رجلك اليمين ورجلك اليسار؟ في آلات صعب تعزف عليها إذا كنت أنت أشول، مثل البيانو مثلا. البيانو أغلب القطع المكتوبة بتكون مكتوبة إنه الإيد اليمين هي اللي عم تعزف الميلودي اللي هو فيه حركة أكتر، والإيد الشمال بتكون عم تعزف هارموني اللي فيه كوردات غالبا أو أدوار مرافقة. هلا في آلات بيبنوها خصوصي للعازفين اليساويين، مثلا في جيتارات بيكون ترتيب الأوتار مختلف وبيعملوها بحيث تمسكها بالجنب الثاني للعازفين اليد اليسرى أو العازف الأشول. وكمان في آلات نفخ ممكن يعزفها العازف الأشول، وكمان بيعدلوا بطريقة ميكانيكية الآلة، وحتى أحيانا الميكانيكية العادية ممكن تناسب العازف الأشول. ولكن في آلات مثل الكمان مثل التشيلو يمكن أصعب بشوي إنك تعزفها إذا كنت عازف أشول أو يسراوي. يعني مثلا عازف الكمان مثل ما بتعرفوا بيستعمل كتير هدول الأصابع وبيستعمل حركة الإيد اليمين، فيفضل يكون يميني أو يمناوي، ما بعرف شو بالعربي بيقولوا لها بصراحة. بعرف انه اليسراوي بيقولوا له اشول، بس اليمناوي شو بيقولوا له ايمن ما بعرف. بس بدي اقوله هون انه العازف الاشول ينتبه على هالنقطه، لانه في آلات ما في داعي تتعدل العازف الاشول، مثل مثلا الهارب مثلا ما في داعي بتوقع تتعدل اذا كان العازف اشول، ولكن في آلات يفضل تتجنبها اذا كنت انت اشول او يسراوي. كمان يفضل تتجنب الآلات النفخية إن كانت نحاسية أو آلات خشبية، وخصوصا الآلات النحاسية الكبيرة مثل الهورن والتوبة اللي بدها نفس كتير كبير إذا كان عندك مشاكل تنفس، لأنه أنت بدك نفس كتير كبير.
وقاصد بنفس كتير كبير، نفس كتير كتير كبير، لأنه بدها فعلا غير كمية النفس الكبيرة اللي بدك تعطيها بالآلة، بدها كمان ضغط معين. هلا صدقوني أغلب الناس اللي بعرفهم بيعزفوا آلات نفخية بدخنوا. شلون ظابطة ما بعرف، ولكن نصيحة إذا عندك مشاكل ربو، عندك مشاكل بالنفس، بتعطس، تتحسس، يفضل تتجنب هاي الآلات، لأنه مو معقول أنت بحفلة مثلا تكون عم تعزف فلوت وتعطس ولبكة شوي. فإذا عندك مشاكل واضحة بجهازك التنفسي يمكن أحسن لك تتجنب الآلات النفخية. ومثل ما بتعرفوا أغلب الآلات بتنعزف بالإيدين، ولكن في آلات كمان بتنعزف بالإيدين والرجلين، مثل مثلا الأورجن، مثل مثلا الدرامز، وفي آلات تانية. ويفضل كمان يعني إذا في حد عنده مشاكل برجليه، عنده وضع معين بحركة رجليه، يفضل طبعا يتجنب هي الآلات. وإذا كنت من محبين الموسيقى الشرقية فكمان أنت لازم تتجنب عدد من الآلات، لأنه الموسيقى الشرقية تستعمل نظام دوزان معين فيه أرباع وأجزاء التون أكبر بكتير من النظام الكلاسيكي العادي. يعني النظام الكلاسيكي فيه 12 جزء ضمن الأوكتاف، أما النظام العربي فيه بقى عدد كبير من الأجزاء، تسهيلا بنقول إنه هي 24 جزء. فمثلا إذا بتحب الموسيقى الشرقية ما تعزف بيانو، لأنه ما فيك تعزف بيات عليها أو صبا أو رست أو أي المقامات اللي فيها رباع. حاول تعزف آلات بتعزف الربع تون، مثل الكمانجا، مثل التشيلو، طبعا الآلات الشرقية، العود، القانون، الناي. وطبعا بعد عن البيانو، عن الجيتار، عن الفلوت مثلا، عن الآلات اللي صعب تعزف فيها الربع تون. وبما انه عم نحكي عن محبين الموسيقى الشرقية، كتير مهم تعرف شو نوع الموسيقى اللي انت بتحب تعزفها. يعني مثلا إذا أنت بتحب تعزف جاز، فيمكن أحسن لك من البداية تبلش تتعلم بيانو أو تتعلم ساكسفون، ما تتعلم كمانجا مثلا. هلا طبعا في كتير عازفين كمانجا بيعزفوا جاز، ولكن إذا بدنا نحكي نحن على الستاندرد جاز غالبا كتير قليل آلات الكمانجا فيه مثلا. وبالمقابل إذا بتحب الموسيقى الكلاسيكية مثلا، أكيد أحسن تتعلم كمانجا ما تتعلم قانون أو ناي مثلا. فكتير مهم تعرف نمط الموسيقى اللي هتعزفه بعدين، أو إذا رفقاتك بيعزفوا نمط معين وحابب تعزف معهم، حاول تعزف آلة تكون تتناسب مع نمط الموسيقى اللي راح تعزفه. نقطة مهمة بدي أحكيها للمغامرين، لأنه كمان إجاني حد سأل عن هذا الموضوع. حاولوا تعزفوا آلة موجودة بالبلد اللي أنتم عايشين فيها. يعني مثلا إذا واحد حابب يعزف هي آلة الكمان اللي مشهورة بالصين، هاي الآلة إذا جبتوها أنتم بشكل ما وصلت لعندكم وانقطع وتر، بقى بدكم تقعدوا بقى تدوروا بالإنترنت وتلاقوا حدا يعمل وتار لهي الآلة، وتجيب وتار والوتار ضاعت وبعدين علقت بالكاستمز بالجمارك ووجع راس، او القوس فلت الشعر تبعه بدك تلاقي حدا يركب له شعر، وطبعا ما في حدا يركب شعر لقوس كمان جصين. يعني موضوع معقد. فشباب اللي بده يتعلم على آلة يفضل تكون الآلة موجودة يعني بمكان حواليك تقدر تصلح إذا تصليح، تقدر تجيب وتار إذا بدك وتار، يعني تقدر تتعامل مع الموضوع بشكل سهل. ما تعزف في الهارب الإكوادوري والكمانجة الصينية يعني وجع راس بوجع راس. ولا صديقي اللي بعرف انه بيتفرج على هي الحلقه بقول له لا تعزف لا على الهاند فان ولا على الهانك، بلا لك اياها. هلا في ناس بتحب تتعلم اونلاين، بتحب تتعلم عن طريق فيديوهات على يوتيوب او تتعلم عن طريق مواقع اونلاين. وانا من الاشخاص اللي بيحبوا يتعلموا عن طريق الانترنت والاونلاين، لسبب بسيط انه انا وقتي عاده بيكون مشغول بقلب النهار وبفضل بقلب الليل، ف بيكون ايمتى ما كان فيني اتعلم باي وقت بدي. فهي طريقه كتير مريحه لإلي ولكتير ناس. يعني البيانو للمبتدئين سهل تتعلمه اونلاين، الجيتار للمبتدئين سهل تتعلمه اونلاين، اليوكاليلي كمان للمبتدئين سهل تتعلمه اونلاين. طبعا كل الآلات الموسيقية ان كانت سهلة او صعبة بالبداية، هي آلات صعبة جدا جدا بالمرحلة الاحترافية. يعني الجيتار من اسهل الآلات انك تبلش فيها، والبيانو من اسهل الآلات انك تبلش فيها، ولكن كل الناس اللي بتعرف موسيقى بتعرف انه البيانو هو انكتب له باعقد شكل ممكن، والجيتار بقى باعقد شكل ممكن. نحن عم نحكي بشكل للمبتدئين. هاي الآلات سهل تبلش فيها، انت مو لازم تقعد تدور انه هي النوتة نشاز ولا لا، بتحط ايدك على النوتة وبيطلع الصوت صحيح، ولذلك هي اسهل تتعلمها اونلاين. اما اذا تتعلم آلة مثل الكمانجة مثلا، هي آلة شوي صعب تتعلمها اونلاين، لانه انت ممكن تعزف نشاز وما تكون منتبه، يعني في عندك هامش أكبر للخطأ. بينما آلات مثل الجيتار، مثل اليوكاليلي، مثل البيانو، مثل الريكوردر حتى، هي آلات هامش الخطأ فيها قليل وسهل تتعلمها أونلاين. هل عندك وقت للتدريب؟ نقطة كتير مهمة.
إذا عندك وقت للتدريب اتعلم أي آلة بدك إياها، ما في مشكلة، ولكن إذا كان عندك وقت محدود وبدك نتيجة سريعة بوقت محدود، ففي آلات لازم تتجنبها. يعني لازم تتجنب مثلا ترومبون، لازم تتجنب الكمانجا، لازم تتجنب عدد كبير من الآلات. وأنا عملت فيديو عن أسهل وأصعب الآلات الموسيقية اللي تتعلمها، موجود عبر الرابط فوق فيكم تشوفوه. فكمان أنت قبل ما تتعلم الآلة، من قبل ما تبلش عارف قديش بدك تستثمر وقت بالتدريب على هي الآلة. يعني إذا عندك مثلا نص ساعة باليوم لتعزف هي الآلة، فأنت حتما بعد عن الآلات الصعبة، لأنه ما حتقدر توصل لمكان بعيد فيها. وآخر نقطة وأهم نقطة بالفيديو كلياته هي الشغف، ثم الشغف، ثم الشغف. يعني الباشن والشغف هو أهم شيء بالموسيقى وبالآلات الموسيقية. يعني كل الحكي اللي حكيت لك إياه بكل هالفيديو بتكبه بزبالة إذا أنت حابب تعزف آلة معينة وأنا قلت لك ما تعزفها. يعني إذا عندك مشاكل بالتنفس وأنت حابب تعزف ساكسفون، اعزف ساكسفون لانه انت عندك شغف وحتقدر تعمل فيه. واذا عندك شغف تعزف كمانجا، فانت حتتمرن وتصير عازف كمانجا منيح، اذا عندك الشغف الكافي انك تتمرن وتحط كل الانرجي والطاقه اللي عندك اياها لتتعلم كمانجا. فانت شوف شغفك وين، شوف عن جد اذا في عندك شغف كبير تجاه آلة موسيقية معينة، وبلش فورا بدون ما تفكر بكل التفاصيل اللي قلت لك اياها، لانه الشغف هو يعني النقطة الأساسية بتعلم أي آلة موسيقية. بنهاية هذا الفيديو بدي أتشكركم لحضوركم. بليز لايك شير وسبسكرايب على فيسبوك انستغرام ويوتيوب، لحتى بالمستقبل يكون في ناس شافت هذا الفيديو وعن طريقه استفادت واختارت الآلة الموسيقية اللي تعزف عليها، وبعد كم سنة تكون تعلمت على هي الآلات الموسيقية وأقدر أعمل معها أنا فيديو عم نعزف مع بعض ونحط لكم إياه كمان تشوفوه معنا بالمستقبل. كان معكم إياس سليماني بحلقة جديدة من مايسترو. سلام.